السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعلموا كيفاش نانستاليو ونستعملوا البوتستراب داخل ASP.NET Core بروجيكت. دونك نمشيو لفيجوال ستوديو. كيف ما كنعرفوا بطبيعه الحال البوتستراب هو عباره على واحد فري فرونت اند فريمورك، يعني واحد فريمورك ديال CSS. دونك ديجا دي كلاس ديجا واجدين، دونك حنا كنامبليمونتيهم ونقدروا نديروا عليهم اوفررايد ونستعملوهم بالديزاين اولا بالكاستم ديزاين ديالنا. مزيان. دونك الا مشينا او نيفو رجعنا للسلايد، بطبيعه الحال عندي باش نانستالي هاد الكلاينت سايد باكيج، حيت في البوتستراب هو عباره على واحد الباكيج. اوكي، كلاينت سايد يعني كلاينت سايد يعني كتخدم كوتي كليون اولا كوتي يو اي يوزر انترفيس. عندي تولز اولا عندي دي زوتي اللي نقدر نستعملهم باش نانستالي هاد الباكيج، منهم باور، منهم اي بي ام، منهم ويب باك، ومنهم لايب مان اللي هو لايبراري مانجر، اللي هو هذا بيان سور اللي كيكون انتيغري وسط فيجوال ستوديو اللي غنخدموا به بطبيعه الحال. دونك كاينين ان انسومبل مي نقدروا دو بريفيرونس نخدموا بهذا. علاش؟ لانه سهل وانه كيعطيك بزاف ديال لي زافونتاج بارابور لي زوطر. مزيان. دونك حنا قلنا غنخدموا بلايبراري مانجر اللي سميتو لايب مان. اول حاجه طريقه الاستعمال ديالو سهله، ونقدروا نتيليشارجيو من الفايل سيستم اولا من CDN اللي هو كونتنت دايليفري نيتورك. سا مارش، غنتعرفوا على هادشي اون ديتاي. وباي ذا واي بالنسبه للناس اللي عندهم 2017 فيرسيون 15.8 لتحت ما يخدمش لهم هاد لايبراري مانجر. اوكي، خصك تكون عندك من فيجوال ستوديو 2017 لا فيرسيون 15 للفوق باش يمكن لك انك تستعمل هاد تولز. سا مارش تري بيان. دونك نمشيو او نيفو ديال البروجيكت ديالي. اوكي، غنمشي البروجي ديالي غندير عليه بوطون دروا وغنمشي غندير اد كلاينت سايد لايبراري، واحد البيبليوتيك. اوكي، كلاينت سايد لايبراري غيطلع لي هاد الانترفيس. بيان سور ما تنساوش تركزوا على الفيرسيون باش تعرف الفيرسيون اللي عندك. غتمشي لهيلب اباوت مايكروسوفت فيجوال ستوديو، يعطيك الفيرسيون ديال ليديتور اولا ديال لايديو اللي خدام بها. دونك انا بالنسبه لي عندي اخر فيرسيون لهذا الوقت هذا اللي كتشوفوا هذا الفيديو 16.6.5 الفيرسيون اولا الفيجوال ستوديو 2019. سا مارش. دونك هذه الاخر فيرسيون اللي عندي بالنسبه لهاد لا دات هادي. تري بيان. دونك غنمشيو نرجعوا للبروجي ديالنا، غنديروا بوطون دروا اد كلاينت سايد لايبراري. اوكي، دونك عندي البروفايدر واش يمكن لي نتيليشارجيها من CDN اولا من الفايل سيستمز اولا من دايليفر اولا من ان باكيج. الوغ انا بيان سور غنستعمل CDN JS. سا مارش. وغنجي هنا غنقول له البوتستراب. لاحظوا معايا مين غنكتب له بوتستراب عطيني بزاف، عطيني بوت سواتش، هي عباره على واحد الفريم ورك، مي انا بغيت البوتستراب. بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم واحد الايدي على البوتستراب، السميه الاولى ديال البوتستراب كانت سميتها تويتر بلو برينت. تويتر بلو برينت، داكشي علاش حنا دابا غنسبقوا نكتبوا تويتر. اوكي، فوالا هي تويتر بوتستراب. اوكي، لاحظوا معايا الفيرسيون اللي ريكوموندي هي ال 4.5.0 بيان سور. لا فيرسيون اللي كاينه دابا اللي هي 5 ولكن الفا. دونك لاحظوا معايا من غنجي نكتب هنا لا فيرسيون 5، لاحظوا معايا كاينه 5.0.0 داش الفا بيان سور ما غيلقاهاش. دونك الا مشينا درنا 5. اوكي، دونك عندي جوج ديال لي راديو بوطون، اما كنديرو انكلود اول لايبراري فايلز، اما كناجوتي جميع لي فيشي، اولا كندير تشوز سبيسيفيك فايلز، يعني انا كنختار لي فيشي اللي باغي نخدم بهم بطبيعه الحال. دونك في الحاله ديالنا حنا غنديرو انستال اول لايبراري فايلز. لاحظوا معايا هنا كيقول لك تارجت لوكيشن، هنا فين غيدير لك الانستالاسيون. لاحظوا معايا كيف ما قلت لكم في لي فيديو اللي فات بلي ان تري دبليو روت هو عباره واحد الفولدر اللي فيه الكونتنت ديالو هو عباره على دي فيشي ستاتيك. دونك ASP.NET كور اي حاجه اللي هي دي فيشي ستاتيك يكونوا او نيفو ديال هاد لو دوسي. دونك لاحظوا معايا مشى كريي ليا قال لي غنحطو لك في واحد الدوسي اللي سميتو لايب، ودوسي اخر غنكرييه سميتو تويتر بوتستراب. حنا غنمشيو نكريو هاد الدوسي هذا قبل منه. دونك غنجي لهنايا غندير بوطون دروا اد وغنكريي واحد الدوسي سميتو لايبراري. اوكي، نرجع للبروجي ديالي اد كلاينت سايد لايبراري بوتستراب اولا تويتر بيان سور تويتر بوتستراب. فوالا، ولاحظوا معايا السميه اللي غنسمي الدوسي الاخر غنسميه بوتستراب. اوكي، دونك فري دبليو روت داخل الدوسي اللي سميتو لايب اولا ليب،
وسط من دوسي بوتستراب اللي غيكرييه تما فيه حط ليا هاد لي فيشي جوج ديال لي فيشي كاين فيشي سي اس اس والفيشي جي اس بطبيعه الحال. دونك غنمشيو نديرو انستال. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع دابا. ها هو غيمشي ليا اللايبراري ديالي، غيمشي ليا البوتستراب، غيمشي ليا الجيس، فوالا ها هو الفايل ديالي والبوتستراب كاين الميني فايل بيان سور وسط bootstrap دوت سي اس اس. سا مارش. دونك ها هو درنا داونلود باش نعرف بيان سور اننا هاد الفيشي هذا تانستالا واش كاين شي فيشي. دونك الا رجعنا او نيفو ديال السلايد غنلقى بلي ان كاين واحد الفيشي سميتو liveman.json. دونك هنا فين كيتحط لك هو واحد المانيفيست فايل، هنا فين يمكن لك دير المانجمنت لاش لي بيبليوتيك اللي عندك بطبيعه الحال. سا مارش. دونك الا رجعنا او نيفو ديال الفايل ديالنا غنلقى واحد الفيشي سميتو ها هو liveman.json. فوالا الا دخلنا ليه درنا ليه دبل كليك ودخلنا ليه كنلقاو لا فيرسيون ديالو 1.0. الديفولت بروفايدر اللي قلنا شنو هو السي دي ان جي اس هو اللي خدمنا به. ولاحظوا معايا واحد اللايبراريز هو عباره واحد الكي، هو عباره على اري. فوالا هي بيبليوتيك اوف اوبجكت. اوكي اوبجكت. دونك هنا كيقول لك البيبليوتيك اللي تيليشارجيتي والديستنيشن. دونك لاحظوا معايا شنو عطاني هنا في فيرسيون 4.5.0 رغم انني قلت ليه 5.0.0 داش الفا. دونك لاحظوا معايا الا بغيت نبدل الفيرسيون نقدر نبدلها غير من هنا، نقدر ندير بلا ما نستعمل هذيك الانترفاس، نقدر نستعمل غير هذا الفايل اللي هو المانيفيست فايل دوت جيسون نستعملو باش انني ندير المانجمنت للفايلز ديالي. دونك الا جيت هنا درت له مثلا بغيت 5.0 الفا. دونك لاحظوا معايا فوالا. دونك لاحظوا معايا مازال ما درت السيف. لاحظوا معايا شنو غيوقع او نيفو ديال الدوسي ديالي بوتستراب اولا اللايب. دونك غندير او نيفو سيف. لاحظوا معايا هو حيدو علاش لان هاد الفيرسيون مازال بيان سور ماشي ستيبل. دونك مازال ما كايناش بطبيعه الحال او نيفو ديال سي دي ان او كونتنت ديليفري نيتورك. داكشي علاش ما عطاش ليا بطبيعه الحال. لاحظوا معايا دابا غنمشي نبدل مثلا الفيرسيون، غندير مثلا اخر فيرسيون اللي هي 4.5.0 اللي هي بيان سور مطروحه. ومشيت درت اون فوا غندير سيف ها هو غيمشي اوتوماتيكمون غيدير لي داونلود. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع. دونك 3w root لايب bootstrap. دونك غنمشي ندير سيف وغندير كنترول شيفت بي. دونك كيف ما كتلاحظوا ها هو دار لي داونلود الفايل ديالي او الفولدر ديالي bootstrap وسط منه سي اس اس ووسط منه جي اس فايلز. سا مارش بيان. دونك نقدروا بيان سور نتحكموا هنايا ونقدروا نتحكموا حتى في اللوكيشن اولا في الديستنيشن. دونك نقدر نبدل حتى الديستيناسيون. دونك فور اكزامبل غنسميه مثلا bootstrap _ كوم سا وندير سيف. دونك لاحظوا معايا الا مشيت لايب فوالا غنلقى بلي انه حيد لي دير لي ريموف داك الفولدر وسمى ليا بسميه جديده بطبيعه الحال وحط ليا فيه الكونتنت ديالي اولا دار ليه داونلود بطبيعه الحال. دونك الا رجعوا بيان سور كيف ما كان. دونك هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا كنتحكم فيه اترافير هاد جيزون فايل اللي فيه قلنا فيه libraries هو عباره على array of object. تري بيان. دونك بيان سور الا بغينا نتحكموا مثلا من هنا نقدروا نستعملوا هاد الانتليسنس كيعاوننا بيان سور اولا لاي دي او تقدر دير انستال انك ديزانستاليها اولا تشيكي واش كاين شي ابديت. دونك لاحظوا معايا الابديت اللي كيدير ها هو قال لك بري ريليز كاين واحد تويتر بوتستراب اللي هي 5.0.0 الفا. دونك هذه اخر فيرسيون بطبيعه الحال. مزيان تري بيان. مثلا بغيت نسوبريمي الكلاينت سايد لايبراري اللي عندي في البروجي ديالي كاملين كنمشي او نيفو ديال البروجي ديالي وكندير بوطون دروا وكنمشي كندير كلين. دونك الا بغيت بيان سور الفيدي لا ليست او الفايلز اولا الا بغيت نفيدي لي فيشي او الا بغيت نفيدي لي بيبليوتيك اللي عندي او نيفو ديال 3w root يعني جميع لي فيشي ستاتيك جميع لي بيبليوتيك اللي عندي او نيفو ديال لايبراري مانجر. دونك هنايا في لايك البوتستراب دونك كنمشي لللايبراري man.json كندير عليه بوطون دروا وتنقول ليه عافاك راه بغيت ندير كلين كلاينت سايد لايبراري. دونك لاحظوا من غندير كلين هو مشى حيد لي البوتستراب بطبيعه الحال من الدوسي لايب. مي لاحظوا معايا الا جيت لهنايا ودرت سيف دونك اوتوماتيكمون غيمشي وغي اجوتيه بطبيعه الحال. علاش؟ لانني ما حيدتوش من هنا خصني غير ندير سيف وغير ردو بطبيعه الحال. سي لا ميم شوز الا بغيت نتيليشارجي جي كويري نقدر نستعمل ميم ميثود ندير اد ونمشي ندير كلاينت سايد لايبراري وندير مثلا جي كويري ونشوف لا فيرسيون فوالا هي 3.5.1 وندير مثلا دوسي اللي هو جي كويري داخل اللايبراري وندير انستال ونقدر انني نستعمل نفس لا ميثود. دونك ندير الاوبجيكت ديالي اللي فيه جوج فيه اللايبراري
شنو هي لا بيبليوتيك اللي غنتيليشارجي وقلنا هي جيكويري. فوالا ها هو الفيرسيون 3.5.1 فيرغول الثانيه شنو هي ديستنيشن. فوالا غنقول يحطوا لي وسط الدوسي 3w_root.library وتما غتلقى واحد الدوسي سميتو جيكويري اللي غيتكريا بطبيعه الحال تما فين حطوا لي. دونك اون فوا غندير سيف لاحظوا معايا شنو غيوقع سيف. فوالا ها هو اجوتا ليا جيكويري واجوتا ليا الفايلز ديالو بطبيعه الحال. تري بيان. دونك دابا تعلمنا بيان سور كيفاش اننا نديرو لانستالاسيون. اجي بيان سور دابا نستعملوه في البروجيكت ديالنا. غنمشي دونك نجمع هاد الفايل هذا كوم سا نسوبريمي هاد الايميج فولدر. اوكي نسوبريمي هاد ستايل دونك ستايل ديليت. اوكي دونك عندي ديبارتمنت كنترولر دونك نحيدو نخلي غير امبلويي. عندي اي كومباني ريبوزيتوري تري بيان. فيو مودلز دونك كنحتاجو ديبارتمنت فولدر اللي كاين او نيفو ديال الفيوز نحيدو. مزيان نحيدو هاد الفيو امبورت دونك هادشي كنا غير ديجا درنا به اكسبليكاسيون. ديتيلز دونك نخليها ما كاينش مشكل. الاندكس هي غنعدلو عليها. لاي اوت سي لا ميم شوز دونك نحيد هاد الشيء هذا اللي كاين او نيفو ديال ماي لاي اوت. دونك كنمشي للفيو امبورت للقاده ليا امبورت والفيو ستارت دونك هادي لاي اوت ديالي تري بيان. دونك دابا غندير كلوز اول دوكيمنت. اوكي غنمشي للكونترولر ديالي دونك كنحيد هاد لاتريبيوت دونك ما بغيتش نستعملهم نحتاجهمش دابا. دونك فوالا تري بيان. دونك عندي الليست ديالي او الكوليكسيون ديالي ديال لي زومبلوي اللي كنصيفطها مع الموديل وعندي الديتيلز دونك هادي اللي كنستعملها بطبيعه الحال. اوكي غنمشي او نيفو ديال ستارت اب. فوالا غنمشي نرد يوز ام في سي وذ ديفولت راوت. دونك عندنا امبلوي الاكشن ديالها هي اندكس تري بيان. دونك نحيد هاد التيرمينال ميدل وير فوالا باش دابا يكون لو كود ديالي كلين. دونك دابا ندير كنترول شيفت بي ونمشيو دابا نديرو كنترول اف 5 ونكزيكوتيو. دونك عندي شي ايرور عندي الموديل ديالي details.cshtml. دونك نمشي ل details view back هنا employee details view model. فوالا خصني ندير لي اوتو امبورت او نيفو ديال الفيو امبورت. فوالا قلنا كاين وسط اش وسط الفيو موديل. فوالا دابا غيحيط ليا هاد لي زيرور تري بيان. دونك دابا درت كنترول شيفت بي فوالا ما عندي حتى شي ايرور. نديرو كنترول اف 5 فوالا نحيدو هاد البيج. فوالا دونك هذا هو الديفولت. دونك الا دخلنا بيان سور الامبلوي ديتيلز غيعطينا الديفولت اللي هو 1. دخلنا ل 2 راه غيعطينا 2 مزيان. مي حنا بيان سور غنرجعو الاندكس. دونك كتلاحظوا معايا بلي ان الستايل ديالنا ماشي حتى لهيه. دونك خصنا نقادو ستايل. دونك خصنا ندخلو البوت ستراب تري بيان. الوغ البوت ستراب عنده دو فيشي كاين جي اس وكاين سي اس اس. الوغ انا بغيت بيان سور نستعمل دابا سي اس اس فايل. دونك غنمشي لاي اوت ديالي غنمشي لونطيت هنا وناجوتي سي اس اس فايل. دونك غنمشي لايف بوت ستراب سي اس اس وناجوتي هاد الفيشي هذا اللي هو css.bootstrap.css. دونك استعملت الابسوليوت باث. اوكي دونك لاحظوا معايا دابا من غير ندير غير سيف وغنمشي او نيفو ديال البروجي ديالي غنلقى بلي ان كاين شي شونجمون. فوالا لاحظتوا معايا بلي ستايل انه تشونجا شويه. دونك تابليكا البوت ستراب بطبيعه الحال مزيان. دونك دابا غنمشي او نيفو ديال البادي ديالي وغنشد هاد الريندر وغندير واحد ديف ندير واحد الكلاس وغنسميها كونتينر. دونك هادي الكونتينر دونك خصكم او موان تشوفوا لي البيزكس ديال البوت ستراب. راه كاين ديجا كاينين فلاشين ديالي كاين واحد البلاي ليست ديال البوت ستراب هضرت عليه بطبيعه الحال وهضرت على الجريد كلاسز والجريد سيستمز وهضرت على بزاف د الحوايج اون نيفو ديال البوت ستراب. دونك ندير كونتينر تري بيان. داكشي علاش دابا غيعطيني واحد التباعد هنايا. فوالا تري بيان كيف ما كتلاحظوا معايا مزيان. نرجع للبروجي ديالي غنمشي لاندكس اكشن ميثود اللي غندير لها ريندرينغ او نيفو ديال اللاي اوت ديالي ها هي مزيان. دونك دابا لا داعي انني نحيد هادشي نحيد التيبل بقى عندي ما ندير به هاد ليست اوف امبلويي. دونك هنا ندير مثلا في اللاي اوت
الويب سايت ديالي غنسميه employee management. اوكي، والتايتل هو اللي غيتافيشا. دونك الاندكس شنو غنقول ليه افيشي فيها employees. اوكي تري بيان. دونك هنا بيان سور نقدر مثلا ندير واحد الباراغراف نطبق عليها واحد الكلاس alert بالبوتستراب، ونجي نقول له alert for example info، ونجي نقول له مثلا employees. اوكي، اولا list of employees company for example. اوكي، لا رجعنا او نيفو ديال النافيغيتور ودرنا ريفريش، فوالا غنلقاو الستايل ديالنا تابليكا. فوالا هي employee company. تري بيان. دونك بيان سور غندير واحد my5 باش يعطيني واحد سبيس بين اولا واحد المارجن ما بين التوب وما بين هاد البلاصه. تري بيان. وما نساوش بيان سور نديرو تكست سنتر. دونك هادشي بيان سور سو سون دي كلاس ديال البوتستراب. اوكي، هيا امبلوي كومباني غتولي عندي في السنتر. دونك دابا بيان سور اللي كيهمنا هو اننا نديرو هادشي او نيفو ديال نافيشيو لا ليست ديال لي زومبلوي اللي عندي. دونك لي زومبلوي ما نساوش بلي انه نمشيو نديرو مثلا كل امبلوي عنده لي فوتو ديالو. داكشي علاش ديجا انا وجدت واحد الدوسي في الديسكتوب. دونك سي دو بوين. دونك في الديسكتوب عندي واحد الدوسي سميتو ايميجز اللي حطيت فيه اون ليست ديال لي زيماج. دونك غنغليسي كوم سا، غنمشي للبروجي ديالي وغنحطو في 3W روت. تري بيان، سا مارش مزيان. وغنمشي او نيفو ديال الكونترولر ديالي وريزيت ها هو امبلويي، غناجوتي ليه مثلا بلاصه ايميل، اولا نخليو ايميل ماشي مشكل، ولا نديرو بلاصه ايميل نخليو ماشي مشكل، ونديرو هنا فوتو فور اكزامبل. سا مارش. ونديرو لها حتى هي سترينغ باش نعطيوها واحد اللينك. غنمشي او نيفو ديال الاي كومباني ريبوزيتوري. دونك ديجا قلنا عند فيه الجيت وفيه ليست كترجع ليا لا ليست ديال لي زونتيتي. مي هنا فين عندي الخدمه، دونك خصني نجي نقول ليه هنايا فوتو ونعطيه اللينك ديال الفوتو ديالو. اللينك هو انه نقول ليه سير ليا دخل ليا ل 3W روت سلاش، ونعطيو ليماج الاولى مثلا سميتها رينيم، سميتها employee 1. سام تشويس غنديرو بالنسبه للثاني الثالث والرابع. ça marche. donc PNG je pense كاملين عندهم نفس l'extension. donc 2 3 4 ça marche مزيان. دونك نرجع لهنايا بيان سور نيفو ديال الاندكس اكشن او الاندكس فيو ديالي ريبوزيتوري. فوالا عندنا لو دوسي سميتو ايميجز. فوالا كابي بيست بيست اند بيست كنترول شيفت بي، ونرجع دابا للنافيغيتور وندير ريفريش. بلاتي نشوفو الدوسي سميتو ايميجز. اوكي، نقدروا نجيو ديريكتومون نديرو ايميجز بطبيعة الحال لانه 3W روت راه مبارطاجي. دونك نقدروا نديرو كوم سا. دونك درنا واحد باراغراف وسط منا كلاس واحد الاليرت بطبيعة الحال اليرت انفو اللي درنا واحد المارجن توب. اوكي 5 والتكست سنتر. اوكي تري بيان. هادي بالنسبه للبي ديالنا. بالنسبه للديفيجن الثاني درت واحد كلاس رو. درنا فور ايتش، درت واحد فور ايتش كتبوكلي على الموديل ديالي اللي هو عباره على اي انمرابل او ليست اوف امبلويز. تري بيان. وسط منها درت واحد ديف اللي كتاخذ ليا مادام عندي رو غيكونوا عندي لي كولون. الوغ كولون ملي غيكون بيان سور في سمول يعطي 12، اولا ملي غيكون شي حاجه تحت من بيان سور سمول غيعطيه 12. اوكي، اما بالنسبه فوق سمول اللي هو ال جي لارج غيعطيه 4، وغيبقى مطبق حتى على الاكسترا لارج يعني سي دو سويت. دونك درنا واحد الكارد. بالنسبه للكارد هو واحد البادج. اوكي، دونك هذاك البادج عباره على واحد البطاقه اللي كيكون فيها ليماج ديال لومبلويي، كيكون فيها البادي شنو كاين فيه يعني التايتل الجوب ديالو يعني سي دو سويت. تري بيان. دونك عندنا واحد الايماج. هاد الايماج ابليكيت عليها واحد لا كلاس سميتها كارد اي ام جي توب.
سا مارش باش تكون عندي في التوب. هنا درت اون اوتر ديفيجن او اون اوتر كلاس اللي هي كارد بادي اللي درت تكست سنتر باش يتافيشي ليا في السنتر، ودرت واحد الاتش 5 عطيتو التايتل اللي هو art employee dot name، وعطيتو في الكارد تكست عطيتو at employee dot emails. دونك هادو تقدروا تطبقوهم هاد الستايل ديال البوت ستراب. وهنا درت لي بوطون ديالي بطبيعه الحال وطبقت عليهم بعض الكلاسات ديال البوت ستراب. تري بيان. دونك الا مشينا للنيفو ديال النافيغيتور دابا ودرت ريفريش، دونك لاحظوا معايا شنو غيعطيني. فوالا دونك هادي هي الريزلت. اوكي دونك الا درنا فوالا دونك لاحظوا معايا هي ريسبونسيف دونك مع جميع لي ديزاين جميع. دونك الا مشينا درنا كوم سا كاع ومشينا للتليفونات، اوكي دونك افيشيو دابا كوم سا. مثلا نمشيو جالاكسي هكا غيتافيشا في جالاكسي. مشينا مثلا كوم سا، مشينا مثلا الايفون، مشينا مثلا الايباد، اوكي مشينا مثلا سيرفاس ديو، مشينا للجالاكسي انسي دو سويت. دونك هنا عندي جميع لي سايز او لا ريسبونسيف يعني عطينا الموبايل فيرست. تري بيان. دونك دابا حاولنا اننا نقادو ستايل وامبليمونتينا بيان سور البوت ستراب. دونك لاحظوا معايا غنمشي او نيفو ديال امبلويي ريبوزيتوري وغناجيتي دوطر امبلويز. دونك غنجي ندير هنا واحد انتر باش يبان لكم داكشي مزيان. ايميل ديبارتمنت، ما عرفتش واش افيشيت الايميل او لا. دونك نمشي للاندكس، عندي هنايا النيم الايميل. نقدروا بيان سور ديبارتمنت نافيشيوه حتى بطبيعه الحال حتى اولا نديرو الديبارتمنت حتى هي. دونك كندير تكست، اوكي ندير مثلا واحد البريك بوينت، اوكي وندير له مثلا at employee dot department. تري بيان. دونك نرجعو دابا للكود ديالنا، نمشيو للامبلويي ريبوزيتوري ونديرو كابي لهاد لوبجي هذا، اوكي اجوتي واحد لومبلويي اخر فيرغول اوكي. دونك درنا for employees مزيان بوان فيرغول مزيان. دونك عندنا 4 وندير مثلا 5 6 وانا ندير 5 and 6 اوكي. دونك غادي نسميه فور اكزامبل sad@gmail.com. كاين في الديبارتمنت اللي هي الاي تي مثلا شيماء بوقطب فور اكزامبل. دونك كنديرو بوقطب مثلا كتساوي نيتورك اولا نت، اوكي. دونك لاحظوا معايا دابا من غندير كنترول F5 ونمشي او نيفو ديال النافيغيتور وغندير ريفريش. فوالا دونك كيف ما لاحظتوا معايا عندي داكشي ريسبونسيف يعني كومباتيبل مع التليفون مع التابلت مع اي ديفايس عندك بطبيعه الحال. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم.